انت ايه اللي جابك هنا؟ امشي غور ولا هخلي البلد كلها تتفرج عليك. عاوز مروان مش هنا، وحتى لو هنا مش هيتكلم معاك. عاوز يا بدري، عاوزك في كلام مروان. مفيش كلام بينا بعد اللي انت عملته. كلام مهم قوي قوي يا مروان، ولازم تسمعه. وان كان على اللي فات انا محجوب لك، واللي انت عاوزه انا هعمله. اعملي شاي يا عمتي. متنخش كده وتقدم فروض الولاء والطاعه الا اذا كان في مصيبه. ريمو عادل بيلعبوا لعبه وسخه. انت خايف علي اياك وجاي تبلغني. متخافش عليك، ولو اللعبه مش لطاني ما كنت جيت. ايه اللي حصل؟ انا مش جاي عشان بحبك ولا عشان صيد العيش والملح، لا. الكلام ده كله اتبخر من ساعه اللي حصل. انا جاي عشان مصلحتنا لازم تكون واحده. ريمو عادل عاوزين يحطوا يدهم على البلد كلها، عايزين كل الناس تبقى تحت يدهم. وبيلعبوا بحسن. حسن اخوك عقله فاير، ما داريش باللي بيحصل. وريمو عادل بينفخوا فيه عشان لما الدنيا تقع يشيلها لوحده. اسمع مني انت، ايه مصلحتك؟ لازم افهم. لا مش لازم تفهم انا جيت ليه، ولا لازم تعرف. بس لازم تعرف حاجه واحده، انهم باعوني. خد بالك من حسن يا مروان. قلبي وكلنا عليك يا حسن. أنا عارف اللي أنت فيه وحاسس بيه قوي. الضنا غالي، مفيش أغلى منه. لا أب ولا أم ولا أخ. عندك حق. أنا فكرت في الكلام اللي أنت قلته ولقيت عندك حق. اللي هو ايه؟ انا كنت غلطان، قلبي كان وجعني، وبدل ما اعمل الصالح مشيت ورا قلبي. واللي يمشي ورا قلبه يستاهل اللي جراله. مش فاهم كلامك يا مروان. انا كنت غلطان، كنت عايز اوزع الارض والمال. ايه، وانا كنت بغيبوبة. ما انت جاي عشان تقول لي اني غيرت رايك؟ ايوه يا حسن، انا عارف الناس دي كويس قوي، وعارف كل واحد فيهم بيفكر كيف. وانت جاي عشان تقول لي مفاتيحهم وانك عايز تبقى معايا عليهم، مش كده؟ انا جاي اقول لك كلمه واحده بس، انا وانت لازم نبقى مع بعضينا يد واحده. أنا وأنت يا مروان؟ أيوه يا حسن، هو ده اللي لازم يحصل. مروان، بعد عني الأيام دي. حسن، أنا بعترف لك إن أنا ما عرفتش أكون أخ ليك، وبعترف كمان إن أنا غلطان. بس عايزك تسمع اللي انا هقوله وتفهمه زين. جيت ليك مش كلام، لناحيتك مش اوهام،
قسما بعزة جلالة الله انت اغلى من والدي. عارف، وعارف انك بتقول كلام حاسه من قلبك كمان، بس دلوك مش هو ده اللي يهمني يا مروان. تنوى علي ايه؟ انا فين يا حسن؟ وحشت عبد الله. في بالي من الصبح كنت عامل حساب اطل عليه. اوعي يا زين، ايه اللي جابك؟ وحشتيني يا زين، وانت كمان وحشتيني قوي يا نوح. ايه؟ خايف عليه مني؟ ده انا خالته. بس عارفه يا زينب، هو انت ما كنتش عايزه حد يعرف مكانك ليه؟ بس عارفه؟ عارفه انا جبت عنوانك ازاي؟ جبته من الشغل اللي انت بتشتغلي فيه، البنك. بس ده معناه حاجة واحدة بس يا زينب، ان انا كنت صح. طالما خايفة على نوح مني قوي كده لموته، يبقى انت كمان اللي قتلتي عبد الله. انا مش هسكت لك يا ريتال، ولا هسكت لاي حد في العيلة دي. مش عشان انا طيبة وهادية تفتكروا ان انا مش قادرة ادافع عن ابني ولا ادافع عن نفسي. الواد قدامك اهو، جربي كده منه، جربي بس تلمسي شعره واحده بس من راسه وانت تعرفي انا هعمل لك ايه. بصي يا حبيبتي، انا طيبه او مصلحه اجتماعيه على رايك، بس ساعه ما اقلب هبقى شيطان وممكن امص دم اي حد يقرب لي او يقرب لنوح. انت فاهماني كويس؟ برافو، تصدقني كلامك ده عجبني وداخل مزاجي. بس انا نسيت اقول لك بقى يا زينب، أنا حبيبتي مش جاية عشان خاطر آخد عمره دلوقتي، لأ. أنا بس جاية أطمن عليه، أشوف صحته كويسة، ياكل كويس. بس أنتِ متعرفيش، أنا مش ناوي آخد عمره وهو لسه في اللفة، لأ. أنا عايزاكي تشبعي منه كده وتحبيه أكتر، عشان لما يبقى راجل وماله العين أعرف آخده منك يا زينة. ما تفهمي بقى، مش أنا اللي قتلت ابنك، مش أنا. انت بس خلاص مخك ضرب وقلبك مات خالص. بس انا بحذرك، لو فكرتي في يوم من الايام ان انت تقربي لنوح مش هيحصل. طيب هتعملي ايه؟ هتموتيني؟ هو انت ما تعرفيش ان انا مت مع عبد الله ولا ايه؟ ما بقاش فارق لي حاجه يا ماما. انا بس عايزاكي تاخدي بالك منه ومن صحته كويس قوي، ماشي يا منوح؟ طب انا مضطره دلوقتي انزل عشان عندي ميعاد دكتور لنوح. ايه انت مش هتنزلي ولا ايه؟ لا انزل اروح فين؟ ما انت عارفه ان المشوار ده بيهد الحيل. بعدين نبيت اختي حبيبتي الغاليه. روحي يا حبيبتي بس ما تتاخريش عليا. طب وسعي كده. نسيت اقول لك، اتفضل. امك مقبوض عليها. ايه؟ وممكن ما تطلعش من اللي هي فيه أو تتعدم كمان.